صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم كامل بخير وعلى خير. توجور اون اوتر سورتي. اليوم راني مديتكم معايا لعند سوبر دروغ. سي كوا هذا سوبر دروغ؟ هذا سي ان تري تري غران ماغازان، يبيع كوزميتيك كيما راكم تشوفوا، يبيع اوسي لي بارفان، يبيع لي شامبوان، يبيع لي جel douche، les teintures pour les cheveux. pratiquement عنده كلش. انا هذا سي ان ماغازان اللي انا نموت عليه. دونك فيه كلش، كي تحبي تدخلي تروحي تشري حاجه صافي دير تلقاي كلش قدامك. هاني درت لكم بوتيت فيديو تشوفوا فيها واش كاين. مام كانوا دايرين يعني واحد لي بري شابين، كانوا دايرين تشري حاجة تدي لا دوزيام براتيكمون دومي بري تاعها. وريت لكم هاد لي روج ا ليفر لي هايلين البنات، لي روج ا ليفر لي البنات تحب اللي يشد لها بوغ 24 اور. انا براتيكمون هذا يشد لي 24 اور. دونك كيما قلت لكم البنات، هاد لو روج اليف الي مانيفيك هايل، يشد بزاف. دونك يسابيل سوبر ستاي. كاين شوفي هاد لا كولور انا عندي اللي هايله، هاد لا كولور تشد لكم تاكلو تشربوا. جو vous dis pas, c'est une très très belle couleur. En plus يشدوا هاد الروج à lèvres انا فريمون je vous le conseille هايل. كوا انكور كاين شوفوا هنايا لي غيسيل، كاين لي فون دو تان، كاين دو تو. دونك جو فولي فير معاكم واحد ان بتيت ابيرسو تشوفوا فيه واش كاين تو. يا اوسي هذا البنات، هذا سي بور لي سورسيل. انا جو لوتيليز بون بعد تشوفوكم. انا هذا جو لاشيت تو الطون غير يخلص لي تجيوكم. اليوم يافي سيل، دونك جو فولي بروفيتي تشري واحد تديلو دوزيام براتيكمون لو دومي بري تاعو. دونك جي اشتي وبعد تشوفوا كامل في المشتريات تاعي، ونخليكم دوقا مع هاد التحويسه ان شاء الله تعجبكم. دونك ا توت
كنا البنات راح تخلص التحويشه تاعنا، دوك نروحوا انصامبل للدار نوريلكم الشريط. ان شاء الله يكونوا عجبوكم هاد لي برودوي اللي وريته لكم، سورتو هاد لا نوفيل غام تاع بونتين. فريمون ان بليزير هاد لا نوفيل غام. دوك ان شاء الله تكون عجبتكم وديتو دي بيتيت زيدي ان شاء الله. ا توت الوغ. J'ai pris des petits trucs à nous rassemblés pour le visage et tout. ما نكذبش عليكم كم لقيتهم سايل دونك جي بروفيتي قلت لا غير ناخذهم. جي بري هاد لو لي ديماكيون بلود روز. كان عندي ديجا وعجبني بزاف باسكو يرجع لابو بزاف حنينه اي تو وفريمون يديماكي بيان. عجبني انا بيرسونيلمون عجبني. Donc قلت en plus c'est pour la peau sensitive. دونك قلت نزيد نعاود نشريكم. لقيتو كانوا دايرين لهم سايل اليوم ديت هذا. جي بري اوسي هذا ما سيتوش ما نكذبش عليكم سي لا بروميير فوا نديه اوسي سي ان لي ديماكيون بصح هذا بالالو فيرا. قلت اوسي نزيد نسييه. قلت نشوفو نسييه ونعطيكم الخبر تاعو. اوسي لقيتو سايل هذا البنات دوك نعطيكم لي بري تاعهم. كاسكو جي بري اوسي جي بري اوسي هذا le toner خلاصي دونك عاود شريت واحد كيف بالالو فيرا. هذا تاني شباب عجبني دونك جي اشتي لو ميم. و جي بري اوسي هاد لو ديماكيون كان عندي اوسي و عاود شريت واحد باسكو خلاص لي. وهذا تاني مليح اون بلوس 3 ان 1 و فريمون ينحي مليح لو ماكياج يتو في لابو يخلي لابو تاعك مليحه. اون بلوس هذا سي بور لي بو سنسيبل سنسيتيف سكين. دونك كما انا عندي لابو تاعي شويه سنسيبل دونك انا يساعدوني هادو. هذا تاع نيفيا والاخرين تاع غارنيي كونكور شديتها بي. جي بري اوسي بون هذا اوسي هاوليك لو تونر. هذا تاني بلود روز. هذا هايل تاني الى مانيفيك اون بليس ميم الريحه تاعو هايله تخلي لك لابو تاعك ليس دوز مانيفيك هايله البنات. هذا جو سي با اسكو تعرفوه ولا لا. انا هذا نستعملو صافي دوكا 2 ans دو سا و جو فولي لو بارطاجي معاكم. هذا هايل البنات والله يعني فريمون سي با لا بين تروحي ديري تاتو ولا ديري حاجه ولا يتي اون بليس دو سا. هذا يتي 24 اور ويشد البنات وسورتو كي تكون هكا عندك عرضه عندك عرس عندك اون بليس. كيفاش ديروه ديريه هكذا بلاصيه فوق لي سورسيل تاعك تخليه واحد 10 15 مينوت ومن بعد تبيليه صافي تقشريه هكذا غير بالعقل يبدا يتنحى فاسيلمون. دوك نوريه لكم. هاوليك البنات صافي كنديرو هكذا شوفوا كي ديجا يبان هكذا. نخلوه ينشف شويه. جو في ايسيي ندير لكم بتي ديمونستراسيون هكذا. نخلوه ينشف شويه نسيي نبيليه قدامكم. دوك نسيي نحيه قدامكم. هذا دوك نعطيكم البرايسز تاعهم. هذا دابيتود يدير 12 بوندا بصح اليوم قلت لكم اليوم دايرين سايل في عند سوبر جوب دونك راهم دايرين زوج. هذا زوج ب 12
دونك شغل كلي شرينا الواحد 6 باوند. انا قلت لكم جي لابيتود نشري واحد ب 12 الوغ كو اليوم جي اشتي زوج ب 12 دونك شغل كلي شريته ب 6 باوند دونك سي لا موتي تاعو. ما نكذبش عليكم عجبني قلت له غنند اليوم. دونك سي اون افير هادي جي في لافير اليوم. دونك قلت نبارطاجيه معكم بور لي جون كي هابيت ايسي ا لندن اللي تحب تروح تسيه. انا جو غارونتي هذا الي مانيفيك البنات جو فوز اسور. دونك نشوفوا هذا ينشف ونعاود نولي لكم. دونك شوفوا البنات بعد ما نشوف نسيت كيفاش نحيه. دونك شوفوا دونك في يدي ماشي كيما كيكون في لي سورسيل ليسونسيال. كيكون في لي سورسيل يتنحى هنا شغل ماهوش شاد بيان مي بون في اسيي دو فير سا. دونك شوفوا كي يتنحى شوفوا. الوغ هاوليك بون كاين اون كولور بلو فونسي كو سا. انا جي بري اون كولور كلير باسكو انا حوايج بي ماشي فرونسي بزاف دونك جي بري اون كولور كلير ما نحبهمش بزاف فرونسي دونك جي بري هاد لا كولور. شوفوا وقد ما تزيدوا قد ما والحوايج باكو على بالكم كوم يا دي بوال من التحت دونك اوتوماتيكمون يكونوا بلو فونسي كو اليد هكذا كوم هنا. شوفوا اليد مي لومباش كو شوفوا لو سي سكي لا دوني فوالا. جو فولي برك نسيت باش نعطيكم لو بري تاع لو لي دو ماكيون اي تو. دونك هذا هاوليك البنات يدير 1.69 دونك بوندا و 96 بني. دونك هذا هادو كامل 1.69 بون للواحد اتش شاكان كل واحد يدير 1.69 الوغ كو دابيتيد يفون واحد 3 باوند 50 ولا نورمالمون سي 3 باوند نورمالمون 3.69 سي جو مو ترومبو با باسكو سيتي مونسيوني لي بري تاعهم في تما في لي زيتيكات اي تو. دونك هامليك البنات نقول لكم باش اللي حبت تروح تشري ولا سي لوكازيون علاش حتى تشريهم ب 3 باوند قريب 4 باوند الوغ كو راهم غيس 4 باوند تجيبي بها براتيكمون هكذا زوج زيد عليها زيدي تجيبي لو تروازيام باسكو راه يدير 1.69 دونك فوالا البنات جو لي بارطاجي معاكم كم اليوم رحت قضيت قلت لا غير جو بارطاج مع البنات و تري بيانتو ان شاء الله.